السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ طبعا اليوم جينا في فيديو جديد وهو عبارة عن تقييم بعض الابنية لماينكرافت. مثل ما نكون شايفين عندنا هذا الشخص بنى مجسم للكعبة الشريفة. طبعا قبل لا نبدأ خلونا نشترك بالقناة وفعلونا زر الجرس وشيرونا الفيديو اذا عجبكم، ويلا نبلش. هذا الانسان اخواتي مثل ما نكون شايفين بنى مجسم للكعبة الشريفة. طبعا كل الحب والاحترام له لانه تعب على شيء ما بعرف اذا هو mod ولا بناء على ايديه. طبعا اكتبوا لنا بالتعليقات انتو شو رايكم، هو mod ولا بناء على طريقة ايده. طبعا هذا الانسان عرف شو يبني واكيد تعب، وبالاخير بتوقع انه لازم ينال الشيء التعب عليه. طبعا الفيديو انا بعطيه تقييم 100 من 10. انتو شو رايكم بتقييم هذا الانسان وشو بنى؟ وطبعا عندنا اخواتي الفيديو الثاني، وهذا الشخص عندنا ما بنعرف لحد هلا شو رح يبني. بلش بالارضية وبلش يطلع بالاساس. طبعا هون بتوقع تكون بحيرة مي. بلش يرفع الحيطان، هون بجوز شباك، بجوز يعمل مطبخ امريكي. طبعا بلش يطلع بالدرج طابق تاني. اتوقع تكون قاعدة تحت قاعدة حلوة. شو بتتوقعوا انتو اخواتي رح يبني؟ شو بتتوقعوا؟ بيت من طابقين، تحت قاعدة حلوة مع مسبح، وفوق اطلالة على شي كويس، ولا شو رايكم انتو؟ طبعا الفيديو بنهايته منقيمه. طبعا فيديو الكعبة الشريفة انا بقيمه 100 من 10. انتو شو رايكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. طبعا هون بلش حوالي البيت، يزبط حوالي البيت. هون بلش من جوا. طبعا هون نهى البيت، وخلونا نقيم له البيت من 10. انا بعطيه تقييم 7 او 8 من 10، لانه البيت صغير شوي وما في عليه تعب مثل مجسم الكعبة الشريفة. اكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم. طبعا عندنا هذا الشخص الثالث كمان، خلونا نخمن شو راح يبني. هون بلش بالأرضية، طلع بالحيطان، أتوقع عمل مسبح كبير، ربما يكون عامل مسبح كبير. خلونا نشوف في نهاية البناء. شو بتتوقعوا انتو اخواتي؟ اكتبوا لنا بالتعليقات، وانوها اكتر واحد راح يعجبكن طريقة بنائه. طبعا بلش يطلع بالحيطان، الحيطان خلى مستواها عالي. wow كويس، بتوقع راح يكون شي اسطوري. خلونا منشوف نهاية الفيديو. طبعا مثل ما انكم شايفين عمل مسبح، وبنص المسبح عمل درج، وهون عم بيعمل اطلالة لقاعدة معينة، او بجوز يكون مطبخ او غرفة النوم. وهون برندة، عمل برندة. اتوقع هاي غرفة نوم رح تكون. هون السطح، هون هاي قدام البيت كمان. wow والله شي حلو. لحد الآن أنا بعطيه 5 6 من 10 لأنه ما اكتمل. بنشوف بنهاية الفيديو قديش رح نقيم له. طبعا هون هو نهى الفيديو وما ورجانا البيت بشكل كامل، لهيك أنا بقيم له كمان 7 و8 من 10. انتو شو رأيكم؟ خلونا نروح على اللي بعده. طبعا عنا هون الفيديو الرابع بلش من أرض غير معينة، بلش يرفع الأساس. أنا بفضل أخواتي إنه البناء بهيك طرقات يكون أكبر لحتى يحصل على إعجاب أكتر. طبعا مثل ما انكم شايفين هون نهى البيت، يعني هذا البيت هيك خالص معه. ومثل ما انكم شايفين اخواتي هيك انتهى. انا بقيم البيت 5 من 10، رغم انه يعني شيء شفته انا عادي. انتو شو رايكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات، وبتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا لنا زر الجرس. ولا تنسونا من ال like، وانتظرونا بالفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.